والريح مسك والجسوم نواعم واللون كالياقوت والمرجان. إنها جنة تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وغارت الحوراء وما هذا الجمال حتى تغار تلك الحورية. إن للمتقين مفازا. نحن القانتان، نحن تركنا أشياء كنا نحبها. أكرمني ربي بصبري أمشي بجناني وبقصري مدللة مسموع أمري نسمات تلعب بشاري. التيجان بالشعر تحتار أيهم لو فتختار فيكون له الشرع يعلو ويزهو ويزداد حسنا فوق رأسها ويحيطه شعرها تليها. هي لم تعيش لم تسكن في الصحاري أو في الأدغال أو البراري بل عاشت في نفس المكان الذي تعيش فيه. الرخيصان المنهزمات المائلات المؤمنات اللاهثات وراء الشهوات اللاتي هن والله كالأطفال لا يميزون بين الحلوى والمخدرات. أخيتي لابد أن يكون لك شخصية. الله ربي لست أعبد غيره ولست إمعة أوجه كالغنم ولست إمعة أوجه كالغنم. قالوا عبايا عكس قالت يلا قالوا لزام قالوا يلا فنظرت للرجال ولو شاء لأخذ بصرها هاتفتهم أيحسب أن لم يره أحد فواعدتهم ألم يعلم بأن الله يرى فتحرك الجن. وهذه الرضيعة تقوم أمام الناس وتقول ربان ربان اغسلهما لماذا فقعوا عيني ولماذا هشموا رأسي ولماذا خلفوا أطفالي وكسروا أضلاعي. ربي اسألهم ربي اسألهما لما وقفوهم إنهم مسؤولون. والله لا أخذك إلى مكان الله ما يرانا فيه الله ما يرانا فيه. فلما آسفونا انتقمنا منهم. قالت أعطوني هذا العلاج قال سيسقط شعرتي. قالت والله لو يسقط عيوني أعطوني إياه. يطعمه فيعصيه ويراه يسقيه فيعصيه ويراه فلكل معصية أجل. خلل وذلي وأساور